كنتجمعوا كنقولوا ليه فين وصل هذا الشيء ديال المستشار، وإلا ما قلناش حنا راه قالوا المنخرطين في جوج معامة. كنوجه التحيه ديالي للمنخرطات ومنخرطين الوداد، لانهم على مستوى عالي من الوعي، ديال انهم جلسوا مع الرئيس كيقولوا فينا هو المستشار اللي قلتي لنا، لانه ما كينساوش. ولكن كان الجواب ياك انا ما جبتش مستشار، انا حطيت 3 مليار ونص من جيبي. كيقول لك الضرب بشكارته، ياك ما جبتش مستشار الوداد، انا حطيت 3 مليار ونص من جيبي. غتقول لي كيفاش هادشي فين حطها؟ غادي نقول لك هناك جمعان سيكذبوا وسيصدقوا راه قريبا، وما ذلك على الله ببعيد. راه الميساج ولا الكومونتير ديالك ما تصورش على المهم، ما تبخلش علينا به، هبط خليه، ما نطول عليكم ونخليكم مع كومانيكس بيت اللي كتعتبر واحده من احسن المواقع اللي بغيتي تلعب الفروق ديالك المفضله، وفين هي سبونسور ديال فرق كبار بحال الرجاء. قهوه قبل ضروري من 3 الشهور، الاولى ضروري تكون عندك شي من 18 عام، ثانيا كاس اي واحد مشاهد وما عندناش مع الكسالى. سريا ملي قلت اسيدي انا اسيدي لما جيت مستشار، ولكن قبل ما نجي هنا تحملت بزاف المسؤوليه وتكلم معايا الرئيس وقلت له واش كاين شي مستشار؟ داكشي اللي قلنا للناس قلتي لي راه صافي المستشار كاين. قال لي جاو 2 سبونسور نهار الخميس، جا واحد وعطاني الاسم ديالو وانا ما غنقولوش، قال لي يمكن لك تقولوا وانا ما نقولوش باش ما نستغلوش المنبر ديالكم باش نديروا الاشهار. هو عطى 20 مليون 20 مليون ديال الدراهم، 2 المليار فقط 3 الماتشات، الماتش ديال مان سيتي والماتش ديال اليوفي والماتش ديال العين، دير 2 المليار. واتفقنا مع انجيليك على انه حنا اتفقنا قبل ما نعرفوا الطبيعه ديال النشاط ديال السبونسور. انجيليك كنشكروا عائله السقا لان كانت الاسئله دائما وانجيليك واش حنا غنمشيو معمرين الضو. شوف انجيليك اخلاقيا ومعنويا كانوا دائما في جانب الوداد، وكان دائما على المستوى التاريخي ديال السبونسور الفرق المغربيه هو الاول في القيمه ديال اللي كتعطى لشي فرقه في المغرب، هو الاول. مني اليوم جات واحد الحدث رياضي ان كوب دي موند دي كلوب اللي بوتيتر هو من الناس اللي ساهموا فيها بهذيك المنحه اللي كتعطى كاول منحه اكبر منحه في المغرب. مني جا اليوم هذا الحدث الكبير نحيدو ونلوحو، كون عندي مثلا مبعاش كونترا، انا كنقول اليوم للجماهير الوداديه بانه انجيليك مازال عندنا معاهم عقد الى نهايه 2026، وحتى اخلاقيا ومعنويا ما كانش ممكن، وادبيا وقانونيا ما كانش ممكن انني نشدو اللوحو. خصني نتحاور معاه، فاذا به يقبل بان يكون في موضع اخر في العود ما يكون رئيسينا، ما كاين حتى مشكل. الا جبتو شي واحد يعطيكم 2 مليار في 18 يوم انا معاكم، ديروا لي هنا ولا ديروا لي اللور، ما عنديش مشكل. يعني قبل هذا الشيء كيتشكر عليه. ولكن حينما سيعلم الوداديين كلهم الطبيعه ديال هذا والنشاط ديالو التجاري، حتى شي واحد ما غيقبل. حنا الوداد راه ماشي ديال ايتمنا، ولن تكون في يوم من الايام ديال طلال ولا ديال شي واحد. الوداد ارث ديال المغرب وديال الناس اللي قاوموا من اجل اعلاء رايه المغرب. والوداد ما عمره تاسس من اجل ان ننافس من اجل الرياضه ولا من الفلوس ولا من اجل الفلوس. حطينا المبادئ هنا، هذا ديال القمار، حطينا المبادئ في كفه ديال الوداد اللي تاسس من اجلها، وحطينا الفلوس 2 مليار هنا، فغلبت مبادئ ديال القمار. شوف راه بلاتي نقول واحد الكلمه سي خالد، انا راه كنشوف فين الكاميرا هنا، هي كاميرتك، راه ما كنشوف ماشي كنقول هذا الكلام للناس باش يعجبهم الحال وباش كنقول لهم الواقع. هذا الفريق ما تاسسش من اجل الفلوس، انا 2 مليار ونديرها 18 يوم ونجيب 2 مليار ونزيد على 9 مليار اللي ربحنا من الكوب دي موند ولا 850 ونجي ناشط مع راسي وداير لافير. لا، غتحسب على داكشي المسير، وكون قبلها ايت منه غنكونوا انا من اول المستقيلين. ولكن
يشكر يتمنى على انه رفض هذا الامر. ولكن غتقول لي ورفض الشركه ديال القمار، علاش ما جبتوش شركه واحده اخرى؟ انا غادي نقول من الصعب انك توجد شنو كتسمى مستشار كبير في اللي دار في 18 يوم. الا كانت شي حاجه خصها تكون في الامد البعيد. مثلا ملي كنجي ندير معاك كنجيب ان سبونسور اللي كيدير معايا. مثلا الا خدينا شركه ديال الطيران عالميه، خصنا نعرفوا بان هناك شركه مغربيه ديال الطيران، نيغوسي مع الشركه تجي عندي بعدا هي الاولى. وهذا مشروع مفتوح. كنتمنى من الله انه يكون هو ولا يكون واحد اخر. غير هو اسمه محمد. مزيان. انا ملي لكم مع السبونسور ديال هذا الفيديو اللي هو وانكس بيت. هي واحد البلاتفورم اللي كتمكنك من انك تلعب على الفروق المفضله ديالك على التليفون. يعني الا كنتي ديجا كتكوطي راه البلاتفورم فيها احسن لي بونوس. هو قبل ما تلعب كنبغي ناكد على الفيديو اللي هو وانكس بيت، اللي كتعتبر واحده من احسن المواقع اللي بغيتي تلعب على الفروق ديالك المفضله، وفين هي سبونسور ديال فرق كبار بحال الرجاء. هو قبل ضروري من 3 شهور. الاولى ضروري تكون عندك شي 18 عام. ثانيا اللينك اللي غنعطيكم كيخدم في المغرب. وثالثا ما تنساش تخدم البرومو كود ديالي اللي هو فرح 11 غيمكنكم من الحصول على $130 بونوس. وزيدكم واحد الجروب تيليجرام اللي كتعتبر احسن واحد ديال التوقعات. شوفوا عدد المشتركين. ديكاس اي واحد مشاهد ما عندناش معاك وساله. En tant que Wydad et en tant que Maroc, c'est encore une fois, ce n'est pas qu'une histoire de ان شاء الله. سيت منها كنسمعوا بزاف على لي زانونسور، هذا جابوا تيل سبونسور. الوداد pour la coupe du monde, est-ce qu'il a un contact ou un sponsor nouveau? Alors, ça faisait partie encore des engagements du Wydad. Maintenant, il faut savoir que on gère un héritage et on gère des engagements, et le Wydad est un club qui a toujours respecté ses engagements. On est lié à notre annonceur jusqu'en 2026. Donc, doit-on aller au conflit avec un annonceur? Je pense pas. Ne pas respecter les engagements du Wydad, je pense pas. J'ai eu des réunions avec des annonceurs. Si on avait obtenu quelque chose, j'aurais pu demander à cet annonceur, qui est une famille Wydadi, qui a toujours soutenu le Wydad pendant toute l'histoire. Donc je pense qu'on aurait pu le solliciter pour qu'il fasse au moins l'impasse sur le mondial. Les 2 contacts que j'ai eus, dont le dernier ne serait-ce qu'hier, avec une offre très alléchante pour le mondial uniquement, où ça dépasse pratiquement 4 fois ce que nous avons comme budget avec notre partenaire historique, que pour 3 matchs. Mais ça ne correspondait pas encore une fois aux valeurs du Wydad. Le Wydad, moi déjà quand je suis arrivé au mois de juillet, j'ai refusé 22 millions de dirhams pour vous donner la somme. Pratiquement c'est la même. Pas pratiquement, c'est la même que j'ai refusée maintenant. C'était pour du betting. Donc le Wydad n'étant pas propriété privée du président, donc j'ai demandé au board j'ai fait un sondage, et les valeurs du Wydad sont importantes pour les gens, donc ce n'est pas qu'une histoire d'argent. Donc on a quand même abandonné 20% de notre budget sur 3 matchs, mais encore une fois, si on n'a plus de valeur, si on n'a plus d'âme, qu'est-ce qu'on vaut après? Qu'est-ce qu'on va vendre? Qu'est-ce qu'on va donner aux générations futures? Là, on a eu un héritage qui nous a été transmis, et la charge pour nous de le préserver, de le retransmettre, parce que personne n'est éternel. Le Wydad nous survivra à tous, Inch'Allah, et il faudra le transmettre dans les meilleures conditions. ان شاء الله بحول الله. يا سيت منا